شكون هذا؟ شكون اللي يزوج علي؟ شنو هو؟ هاك عمي باش يوصل صوتك، باش العباد كي تشوفك تعاونك تنقذك من هالروايح ومن هالنداء. كيف بها تتكسر عليا النفس، كي هزيتها للسبيطار نعدي عليها بالتحاليل وبالواحد لقيت وراها معناتها مريضة، ولقيت اللي النفس عندها ولات لها فتة من دا ومن الواحد، خاطر داري كريتها ما عنديش دار، ودار مسخه ومانيش شكل واجدة باش مثلا نبيض ولا نرحل دار نظيفة وكل. المرة كريتها لي بالتقسيط بشوي، نخدم في الدياره باش نجم نخلص الكرايه وكل. ورزينا معناتها بلاتي والولاد حفايه وعرايه وما ناكلوش بالباهي والكل. وكي جات مرضت بنتي اللي حبست كل شيء، ما عندناش فلوس، ما عندناش carnet، ما عندنا لا دار لا حتى شيء، هاك تشوف 4 صغار وراجل بطال. شنو اللي مشاكل انت في الدار هذه؟ المشاكل اللي فيها من كل شيء معناتها الكري مانيش خاطر كريتها الدار ماهيش نتاعي، ماهيش ملكي. وراجل بطال و4 صغار وقرايتهم يقروا صغار. ويلقاو مشكلة في القراية نتاعهم ولا؟ بالطلبة عايشين، كان الدار نخدم فيها تعطيني مثل هاي صباط أو مريول أو حاجة أو طرفحة مثل حاجة باش نخدم. فما عباد قاعد تغزلك تشوف فيك في ال bloc نتاعك، شنو تحب تقول لهم؟ نطلب منهم انهم يعاونوني ويشوفوا لي حل لبنتي، لكن باش نبقى لهنا ماهيش باش ترتاح. مريضة مسكينة، فما عندها محلول وروالها مريضة وعندها ضيق النفس وعندها الفد وعمرها 8 شهور، معناتها وعبد كبير ما يقاومش، خليه صغيرة مسكينة. المرضى ذي ما عندهاش فيها حتى ولادي الاخرين مرضى، غير مانيش نعدي عليه، ما عنديش carnet، لا عندي دار لا عندي carnet، لا عندي خدمة، ما عنديش شهرية قارة. نخدم عندهم نساء، نخدم لها تعطيني مثال حوايج، تعطيني حاجة تاع ولادهم، تفضل عليهم تعطيها لي، نقضي لهم مثل نفسهم مختار حاجة. وبنتي هذه نهز فيها معايا من ولدتها نهز فيها من عمرها 40 يوم، علاش مرضتني الهواية؟ وكي مرضتني ما عديتش عليها.